البنية دمعتها غالية، يعني طبعا البنية دمعتها غالية، شلون مو غالية؟ اذا يا الدمعة ينزل مكياج ب25,000. طبعا بخصوص الهدية اللي اريد اقدمها لكم، الايفون 12 برو، ان شاء الله باكر راح انشر لكم منشور تدزون بيه user كم والاسم فقط، يعني ال user والاسم، عمود انقلهن انا بقصاصات ونبلش المسابقة ان شاء الله باكر او عقبال بالضبط، يعني ما جاي القى محل يسوي لي هاي القصاصات، جاي اسال هواي، تمام؟ وان شاء الله يوصلكم لو تصيرون بالفاو.